مرحبا بكم في بحثنا تك ويكي. اليوم باش نفسروا الري اللي هي تعني redundant array of independent disks، والا بالمفهوم القديم نتاعها redundant array of inexpensive disks. الري اساسا تخلينا نجمع مجموعه من الديسك دير نخليو البي سي يقراهم على ديسك دير واحد. اش معناها؟ مثلا مجموعه من لي فوليوم فيزيك يقراهم على انهم اساس فوليوم لوجيك واحد. باش نفسروا اكثر، يعني نقولوا عندنا 3 ديسك دير بسعه 1 تيرابايت. البي سي ما يقراهمش على هذا سي وهذا دي وهذا اف، يقراهم كلهم وبعضهم على انهم اساس فوليوم واحد سي. في الريد عندنا 8 ليفلز، 8 نيفوات: ريد 0، ريد 1، ريد 2، ريد 3، ريد 4، ريد 5، ريد 6 والريد 10. وما نقزناش ال 7 وال 8 وال 9 على خاطر الريد 10 هي كومبينيزون ما بين الخاصيات نتاع الريد 0 والريد 1. اليوم باش نفسروا الريد 0 والريد 1 والريد 5 والريد 6 والريد 10. الريد 2 وال 3 وال 4 ماهيش نفسرهم خاطر ماش يستعملوا فيهم حاليا. نبداو بالريد 0. باش نجمو نفعلوا الريد 0 لازمنا او موان دو ديسك دير كحد اقصى 32. اساسا الريد 0 تخليك تجمع مجموعه من الديسك ديرات، تخلي البي سي يقرا على انه اساسا ديسك دير واحد. اش معناتها؟ معناتها كيبدا عندك كل واحده 3 ديسك دير، 3 ديسك دير كل واحد فيهم 1 تيرابايت، يولي يقراهم البي سي على اساس انهم ديسك دير واحد 3 تيرابايت. يعني تجمع مجموعه من الفوليوم فيزيك 1 تيرابايت 1 تيرابايت 1 تيرابايت، يقراهم البي سي على انه اساس فوليوم لوجيك واحد اللي هو بسعه 3 تيرابايت. الريد 0 يستعمل ما يعرف بالداتا سترايبنج، معناتها الداتا يقسمها. يعني كي يجي باش يسجل حاجه ما يسجلهاش في ديسك دير واحد، يسجلها على يقسمها على الديسك دير المتوفرين. يعني يقول احنا عندنا 2 ديسك دير 1 تيرابايت، يعني عندنا فوليوم توتال ب 2 تيرابايت. الدوني كي يسجلها ما يسجلش في ديسك دير واحد، يقسم الدوني ما بين الديسك دير الاول والديسك دير الثاني، وهنا التقسيم يصير او نيفو بينار. كما تراو في التصويره هذه عندنا 2 ديسك دير، ديسك دير درايف 1 بسعه 1 تيرابايت، والديسك دير الثاني درايف 2 بسعه 1 تيرابايت. كونفيغوريهم بريد 0 يولي عندنا فوليوم لوجيك توتال 2 تيرابايت. سيبوزيو الى عندنا سيكونس بناء هذيك بس نسجلوها عندنا في الدو ديسك دير، يكون احنا قلنا الريد 0 تكون بالداتا سترايبنج، يعني بتقسيم الداتا قلنا اون نيفو بينار. يعني كما تراو كل بيت تسجل في ديسك دير، يعني 0 تسجل في الديسك دير 1 اللي هو درايف 1، والان تسجل في درايف 2 اللي هو الديسك دير الثاني، وهكذا. هذاك علاش الريد 0 تعطينا برفورمانس مخير وتسرعنا في السرعه نتاع الكوبياج، لكن السيكوريتي نتاعها صفر. بمعنى كي يموت لك واحد ديسك من لي دو ديسك اللي حطيتهم، الدنيا نتاعك كلها تتفسخ وما عادش تنجم ترجعها اصلا. حتى اللوجيسيال اللي رجعوا لك الدوني ما ينجموش يرجعوا، على خاطر الدوني مقسمه او نيفو دو بيت، ما فما حتى سوليسيون باش تنجم ترجعها. وهذاك علاش اسمها ريد 0، يعني ماهيش ريدوندونس صفر. وهذا من الحاجات السلبيه اللي في الريد 0. نتعداو للريد 1. الريد 1 كيف اقل شيء يكون عندك ديسك دير اب تو 32 ديسك دير. الريد 1 اساسا نستعملوها باش نحافظوا على الداتا نتاعنا. نقولوا احنا عندنا 2 ديسك دير بسعه 1 تيرابايت، كونفيغوريهم ريد 1 البي سي ما يقراهمش على اساس هما فوليوم تاع 2 تيرابايت، يقراهم صحيح اللي هما اساسهم فوليوم واحد، لكن السايز ياخذ 1 تيرابايت، على خاطر الدوني اللي باش تكتبها في هذا تكتب في هذا. يعني وقت يفسد لك واحد من الديسك دير الدنيا بتاعك تقعد ستابل وتخدم ما بها شيء. نتعداو للريد 5. باش نجمو نكتبيو الريد 5 لازمنا او موان 3 ديسك او كاقصى حد 32 ديسك. من خاصيات الريد 5 هي داتا سترايبنج وذ باريتي. باش نجمو نفهمو اكثر نقولوا عندنا 3 ديسك. 2 ديسك هذا يخدموا بالداتا سترايبنج كما في الريد 0، المعلومه تسجل تقسم ما بين لي 2 ديسك، وعندنا ديسك الثالث تصير فيه الباريتي. نفهمكم اكثر بالاكزامبل. كما تشوفوا في التصويره هذه عندنا 4 ديسك. 3 ديسك باش يخدموا لنا الداتا سترايبنج، وديسك باش يخدموا لنا الداتا باريتي. كما تشوفوا من فوق عندنا لي سيكونس بينار، واش نسميه كل البيت الاولى ا والبيت الثاني ب والبيت الثالث سي بور توت لي سيكونس. كما تشوفوا البيت الاولى بتسجل في الديسك الاول هي الأ، البيت الثاني البي بتسجل في الديسك الثاني، والبيت الثالث السي بتسجل في الديسك الثالث، والصور نتاع لي 3 بيت بتسجل في الديسك الرابع.
اللي هما A بلس B بلس C. وكما تلاحظوا الداتا سترايبنج كل مره تصير في ديسك، ماهيش فيكس في ديسك واحد كما في البارتي الثانيه. الديسك الاول باش ياخذ لنا السيكونس الاولى اللي هي الA، الديسك الثاني باش ياخذ لنا السيكونس الثاني اللي هي الB، والداتا باريتي بتصير في الديسك الثالث اللي هي الصوم تاع الA والB والC والبيت C بس تسجل في البيت في الديسك الرابع. وهكذا دواليك كل مره الباريتي تصير في ديسك. تتعداو للريد 6. الريد 6 كيف الريد 5 فيها داتا سترايبنج وذ باريتي، لكن الاختلاف الوحيد هي الباريتي تصير ما بين دو ديسك. يعني كما شفنا في الاكزامبل اللي قبيلي الباريتي تتحط في ديسك واحد، في الريد 6 تتحط في دو ديسك. واخيرا نختموا بالريد 10. الريد 10 هي تلم الخصائص نتاع الريد 1 والريد 0، يعني الداتا ميرورينج والداتا سترايبنج. نخدموا الريد 10 هي اقل شيء 4 ديسك، 2 ديسك نخدموهم بالريد 1 وزوج ديسكات اخرين نخدموهم بالريد 1 والاربعه يخدموا مع بعضهم بالريد 0. فهموكم اكثر بالتصوير. نشوفوا في التصوير هذه عندنا 4 ديسك، 2 ديسك عملنا لهم الريد 1 اللي هي الداتا ميرورينج، معناتها اللي بيسجل في الديسك هذا بيسجل في الديسك هذا. كيف بالنسبه للزوج ديسكات من هنا الداتا اللي تسجل في الديسك هذا تسجل في الديسك هذا، والدي ديسك هذا والدي ديسك هذا كونفيغوريهم مع بعضهم الزوز ريد 0. يعني كي الداتا سترايبنج تصير، يعني البيت تسجل في الديسك هذا والبيت اللي بعده تسجل في الدي ديسك هذا، والبيت تسجل في الديسك هذا تسجل في الديسك هذا، والبيت تسجل في الديسك هذا تسجل في الديسك هذا. يعني كي نخسر الديسك هذا الدنيا نتاعنا ما تفتحش، ولا ممكن نخسروا واحد من الديسك الاخرين الدنيا نتاعنا ما تفتحش. يعني في كلا الحالتين نجم نخسروا ديسك من الشيره هذه وديسك من الشيره هذه والداتا تقعد متوفره. اليوم عرفنا شنو هي الريد وعرفنا الديفيرون ليفل نتاعهم، مثلا الريد 0 والريد 1 والريد 5 والريد 6 والريد 10. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. كالعاده حط لايك على الفيديو كان عجبكم، حط ديسلايك على الفيديو كان ما عجبكمش، وحطوا لنا في الكومنتار من الوضع علاش ما عجبكمش. See you next episode.